وعدنا للحب كان البقاء، والقدر الأحمق شاء، لا شيء يوحي باللقاء. انتهينا بعزلة في زمن الشقاء، هناك بجوار ذاك الكوخ اليتيم أتفيأ ظل تلك الصخرة لدرء العواصف الهوجاء، وعلى رصيف الانتظار أملاً للحظة اللقاء. علني أتلاشى دخاناً بالهواء، أنا الياسمينة العطشة تنتظر الغيث يرويها بلهفة مجنونة ليهدأ روع الاشتياق. امنحني أجنحة لأنطلق للفضاء، أبتعد عن عالم الأنام والهراء، أعانق النجوم بالسماء، أراقص القمر بليلة ظلماء. دعني دعني أبحر بك لأصل الأعماق، أغرق حيناً وأطفو للسطح حيناً، ليتلاعب بي أمواجك وتلطمني بجفاء، تقذف بي بعيداً عن شواطئك لأقاصي الصحراء. نعم، عبث أغامر التغلغل بمسامات روحك لأتلمس التفاصيل بشغف، لاكتشاف الأسرار والمجهول، لأصل إلى ما يخالجك بالخفاء. هي الروح والعقل ربما تريد الرحيل بعيداً عن ضجيج الكون والبشر، لكون آخر هادئ الأرجاء. لا شيء، لا أحد يعكر صفو الأماني، والصمت يعم الأنحاء، فسحة استرخاء بعد تعب، همس روح مرهقة من أحلام أهلكت اليقين، الهرب لربيع دائم لا خريف ولا شتاء. يغفو الحس مع حفيف أوراق الشجر، الهواء العليل يداعب التفاصيل بعزلة هادئة وصفاء للروح. اسمح لي، اسمح لي أوقظ المعاني بين حروف القصيدة لتخبرك ما كان من غابر الأيام. ما هو الآن من شجن سيمفونية تعزف على أوتار الغرام، الشوق يتغلغل ويخترق الأعماق. سأحدث العشاق يوماً عن تلك القصة التي أنجبتها الصدفة، وكيف قتلتها بحيرة وسكرة وغباء، بغياب للوعي ومرض الكبرياء، وترفع عما تريده الروح. اغتيل ذاك العشق دون إدراك، وأخيراً بسخف وبرود دم ينتهي كل شيء، وكأنها لعنة حاقدة تنتقم من أرواحنا دون حياة.